Bonjour mes chers élèves, bienvenue une autre fois dans une nouvelle leçon concernant la conjugaison. Aujourd'hui, on va voir le présent des verbes du premier groupe et deuxième groupe. اليوم غادي نشوفوا الدرس ديال البريزون أفعال المجموعة الأولى والمجموعة الثانية. إذا فاش كنقول لو بريزون يعني ديجا حنا هضرنا عليه، قلنا بأن لو بريزون هو الحاضر أو المضارع. إذا بالنسبة لا conjugaison كنقصدوا به المضارع. Premièrement, les verbes du premier groupe en ER se conjuguent au présent avec la terminaison suivante. إذا أولا الأفعال ديال المجموعة الأولى اللي كينتهيو ب ER كيتصرفوا في المضارع avec la terminaison suivante. Quand je dis la terminaison, إذا la terminaison هي avec quoi se termine le verbe، يعني النهاية ديال الفعل. Exemple marcher. إذا فوالا غناخدو حنا un exemple يعني مثال وغنطبقوا عليه هذيك القاعدة. إذا خدينا le verbe marcher. marcher هي مشى يمشي. إذا je marche, tu marches, il marche, nous marchons, vous marchez, il marche. Alors voilà, le verbe marcher, c'est un verbe du premier groupe. On a tous les verbes qui se terminent avec ER, ce sont des verbes du premier groupe. هذه متعارف عليها، يعني شفناها في الدروس السابقة. Au présent, je dis je marche eux. إذن voilà eux هي la terminaison ديال le verbe في le premier personne du singulier. إذن داك eux هو le signe ديال أن هذا le verbe راه متصرف في البريزون. داكوغ. إذن فاش كندير eux في le verbe، إذن اوتوماتيكمون غادي نقرا لو فيرب جو مارش غنعرفوا بأنه مصرف في البريزون. علاش؟ لأن داك او هو لو سين، هو لو سيمبول، هو داك الرمز ديال لو بريزون. tu marches ES, il marche E, nous marchons ONS, vous marchez EZ, il marche ENT. إذا إلا لاحظتوا معايا أن لو فيرب مارشي se termine avec ER. فاش بغينا نصرفوه في البريزون هو سي ان فيرب ديال البروميي جروب. الوغ هذه هي الخاصيه ديالو انه ما كيتبدلش، il garde sa forme، يعني كيحافظ على الشكل ديالو. كنجيو حنا لداك ER وكنلعبوا غير بداك R. اذا كنحيدو R ديال الانفينيتيف وكنبقاو نديرو لا تيرمينيزون سولون لو برونون بيرسونيل اللي عندنا. وفي لا ريغل كنقولوا بان في البريزون les verbes ديال premier groupe prennent comme terminaison E, ES, E, ONS, EZ, ENT. d'accord. لهذا نقول بأن جميع الأفعال ديال premier groupe يعني ديال المجموعة الأولى كياخدوا نفس la terminaison في البريزون، يعني في المضارع كياخدوا نفس النهاية في الفعل. deuxièmement, les verbes du deuxième groupe en IR se conjugue au présent avec la terminaison suivante. Alors, d'abord, on sait que tous les verbes qui se terminent avec IR se conjuguent au présent avec une telle terminaison. جميع الأفعال ديال deuxième groupe كينتهيو IR وكيتصرفوا في البريزون بune terminaison يعني spéciale، يعني خاصة بهم. Exemple, finir, je finis IS, tu finis IS, il, elle, on finit IT, nous finissons 2SONS, vous finissez 2SEZ, il avec S ou elle avec S finissent 2SENT. Alors, une petite remarque, يعني ملاحظة, on peut trouver des verbes qui se terminent en IR au troisième groupe. يعني يمكننا نلقاو باش ما يوقع لكمش هذا الخلط وتمشيو تطبقوا القاعده ديال دوزيام جروب على هاد لي فيرب هادو. اذا الملاحظه فقط هو ان يمكننا نلقاو دي فيرب اون اي ار ولكن هما في التروازيام جروب كوم فونير كوم تونير اكسيتيرا. مي il y a une différence، ولكن كاين هناك واحد الفرق ما بين ديال دوزيام جروب و تروازيام جروب. هاد لا ديفيرونس هي c'est que les verbes du deuxième groupe ne changent pas. يعني هاد الفيرب ديال deuxième groupe ما كيتبدلوش، كيحافظوا على
لا فورم ديالهم، يعني كيبقى الشكل ديالهم هو ما كيتبدلوش، كيتبدل غير الاخر ديالو. باغ كونطخ لي فيرب دو ترويزيام جروب سو شونج، يعني هادوك لي فيرب ديال دوزيام جروب نو شونج با، كيحافظوا على الشكل ديالهم. كما لاحظنا ان كتمشي غير داك الار، وكنبقاو نمشيو على حساب لو برونون بيرسونيل اي تي 2 اس او ان اس 2 اس او زد 2 اس او ان تي. ولكن هاد لي فيرب اللي فيهم اي ار وصنفناهم في التروازيام جروب سو شونج، كيتبدلوا. الوغ اكزامبل، عندنا لو فيرب فونير في الانفينيتيف prend un ir à la fin، لكن فاش كنجيو نصرفو في البريزون كيتبدل الشكل ديالو. الوغ فونير، لاحظوا ان فونير ça s'écrit v e n i r. الوغ فاش كنصرفو في البريزون je viens s، لاحظوا التغيير اللي وقع، هو الاي كانت على فان رجعت devant v venir. وفاش صرفناها درنا je viens، ما درناش كما درنا في لي فيرب ديال دوزيام جروب je venais tu venais nous venissons. non je viens tu viens il ou elle ou on vient nous venons vous venez il elle viennent. d'accord. اذا لاحظوا الفرق اللي كاين هو ان لي فيرب اللي فيهم اي ار ديال دوزيام جروب ما شونج با، كيحافظوا على الشكل ديالهم وكياخذوا يعني واحد لا تيرمينيزون خاصه بهم اي اس اي تي 2 اس او ان اس 2 اس او زد 2 اس او ان تي. لي فيرب ديال التروازيام جروب اللي فيهم اي ار يعني كنشوفوهم وكنقولوا لانهم راهم كيشبهوا الدوزيام جروب، ولكن فاش كنبغيو نصرفوهم في البريزون سا شونج، يعني كيتبدل الشكل ديالهم، الحروف يعني كيبدلوا الاماكن ديالهم. جو فيان يعني اي كانت في الاخر ديال الفعل رجعت بعد الحرف الاول وخداو ان اس اس تي، وفي البلوريال مشات الاي ار كامله وخدينا نو فونون او ان اس فو فوني او زد ils viennent deux n e n t. داكوغ. هذا هو الفرق ما بين لي فيرب ديال دوزيام جروب بروميير جروب و تروازيام جروب بالنسبه لي فيرب اللي كيتشابهوا مع الدوزيام جروب. وان شاء الله غادي نزيدوا يعني اشياء اخرى في الدروس اللاحقه، غادي يزيد يتوضح الامر اكثر. اذا الدرس ديالنا اليوم كان هو هذا ديال لي فيرب ديال بروميير جروب دوزيام جروب يعني بشكل واضح، وضفنا هاد ليكزامبل مثال من تروازيام جروب اللي كيتشابه مع دوزيام جروب باش ما يوقع لكمش خلط بيناتهم. اذا كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا في الدرس ديال اليوم، وان شاء الله باقي المزيد ان شاء الله في الدروس اللاحقه. شكرا على حسن تتبعكم، والى ان القاكم في دروس لاحقه اترككم في رعايه الله وحفظه.